تحياتي لكم اخواني، مرحبا بكم. نتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة. صراحة موديل واعر، هذه جلابه بالصديفات راه محلولة، واخا كتشوفوا هذيك الصديفات هكاك ماشي حطيناهم ديكور، ولكن كما كتشوفوا راه محلولة، كتحل الصديفات، يعني كتحل الصديفات كما كتشوفوا، كتحل الصديفات وكتلبس الجلابه ديالك، يعني ايوا دير العقاد ولا سميتو. هذه simple، يعني مخدومة شكل عصرية، يعني هذه عصرية، الجلابه عصرية صراحة زوينة بزاف، ما فيها لا ترسه لا والو، مخدومة غير بالماكينه، وفيها الجياب وفيها الجياب. صراحة موديل واعر بزاف، يعني عندك التليفون، عندك السوارت، عندك الفليسات، ديروهم هنايا والثوب صراحة مغلف من الداخل كما كتشوفوا. هذا هو الجيب، هذا هو الشكل ديالها في الجيب. نتمنى يعجبكم. وبالنسبة للقب كما كتشوفوا الثوب القب مغلف باش يجي شوية ثقيل، صراحة موديل واعر بزاف، فيها الجيب في الجناب، صراحة موديل. نتمنى تشاركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد. كما كنقول لكم شاركوا يا اخوان، شجعونا بال like ودير الجرس باش يوصلك ديما الجديد، يعني دير هذيك الجرس، واخا درتي abonné ولكن دير الجرس باش وقت ما حطيت الجديد يوصلك، الا ما درتيش الجرس راه ما غاديش يوصلك الجديد. وان شاء الله ديما الجديد ان شاء الله، دابا المستقبل ديما الجديد كاين ان شاء الله. نتمنى يعجبكم هذا الموديل، بحال هذا الموديل هذا راه جديد، موديل واعر بزاف، يعني simple، ما كيكلفك بزاف يعني غير الثوب، غتشد الثوب وغتشد على حسب واش بغيتي الثوب القب مغلف ولا لا، وغنديرو لك الموديل بحال هكا، يعني ما فيها تميره بزاف وخفيف، وحتى الثمن ديالو ماشي شي حاجة اللي هي غالية، ماشي بحال الطراسين اللي بدير الصفة، ولكن صراحة الموديل راه كيستاهل تشجيع. جزاكم الله خيرا، صراحة موديل عجبني زوين بزاف. شكرا لكم الى تبعتوا معنا في هذا الفيديو، وخليونا شي تعليق يكون زوين. نتمنى يعجبكم هذا الموديل هذا، صراحة موديل زوين، باقي ما صلحته كما كتشوفوا، باقي فيه شوية ديال الكماش، ولكن قلت راه نشاركو معكم ماشي مشكل. المهم الناس الخياطة راه عارفين البياسه ملي ما كتصلحش كيفاش كتبان، الا كتصلح كيفاش كتبان، ولكن انا ما كنخبي عليكم حتى حاجة، كما كانت البياسه كما تخدمات هي هذه باقي ما تصلحت، ولكن موديل واعر بزاف عجبني، داكشي علاش بغيت نزرب عليه ونصورو، ومن بعد ملي غادي نصلحها وغادي نصورها معكم، نصورهم ونبارطاجي معكم فيديو. صراحة فيديو واعر زوين بزاف كما كتشوفوا. هذا الموديل وفيه الخدمة ديال الضفيره مخدومة بالقيطان وبالضفيره بالسقلي، ولكن درنا اليوم هاد السيبورات هادو، درنا السيبورات في ال col، يعني قفطان مصدوق كما كتشوفوا، باقي فيه التكماش باقي ما تصلح، ولكن صراحة موديل زوين باين غير من الشوفه، ماشي ضروري. المهم راه بان لكم ان شاء الله ملي غادي نصلحو وغادي نشارك معكم موديل كما كان. وبالنسبة للكمام كما كتشوف هادو هما الكمام، صراحة موديل زوين، نتمنى يعجبكم. وبالنسبة للون، اللون الصفر على حساب السيدة اشنو بغات، واش الصفر واش الاخضر. المهم السيدة عجبها اللون هذا ودارت لها الخدمة هذه، ولكن صراحة زوينة كما كتشوفوا. نتمنى يعجبكم، نتمنى تشتركوا في القناة يا اخوان، اشتركوا في القناة جزاكم الله خيرا. ما تخسر والو الا درتي الجرس abonner، دير abonner يا اخي يا اختي، دير abonner دير الجرس باش يوصلك ديما الجديد. نتمنى يعجبكم الموديل هذا، صراحة موديل زوين. نتمنى تخليو لنا شي تعليق فضلا وليس امرا، تشجيع منكم. نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، صراحة موديل زوين بزاف. مرحبا بكم، كما كتشوفوا شاركنا معكم واحد الموديل اللي هو زوين كما تشوفوا. جلابه درنا ليه غير فين يتخرص، يعني ما هبطش حتى لتحت، غير فين يتخرص. صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم، نتمنى تشاركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. كما كتشوفوا موديل زوين خفيف ظريف كما كتشوفوا، غير مخدومة بالطراسم، ما فيها لا عقد، ولكن فيها هاد الخدمة ديال المعلم ديك الخدمة ديال البرشمان. صراحة موديل واعر بزاف، نتمنى يعجبكم هذا الموديل هذا. وصراحة كاين الموديلات اخرين كما كنقول لكم، موديلات اخرين ان شاء الله كنجيو غادي نشارك معكم موديلات ديال الرنده ديال الكروشي، وكاين القفاطن ديال البرد. صراحة موديلات واعرين بزاف، نتمنى يعجبكم هذا الشكل هذا، واشتركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد. نتمنى تبارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل لجميع الاصدقاء والاحباب والناس اللي مهتمين بالخياطه. شكرا لكم، نتمنى تحطوا لنا شي تعليق تشجيع فضلا وليس امرا. وشوفوا معنا هذا الموديل هذا، صراحة موديل زوين بزاف، الجلابه خفيفة كما كتشوفوا. الكمام بالنسبة للكمام فيهم غير الطراسن، يعني مخدومة غير بالطراسن simple، هذه هي جلابه simple، ولكن دخلنا مع هاد الزواقه هذه ديال البرشمان باش تبين لنا الخدمة. صراحة موديل واعر بزاف، نتمنى يعجبكم. وبالنسبة للثوب فيه اللوان، يعني فيه اللوان. الثوب هذا فيه اللوان، هذا الداخل ديالو كما كتشوفوا، ولكن بالنسبة لبرا كما كتشوفوا فيه اللوان. الثوب مزوق، نتمنى يعجبكم. مرحبا بكم، قفطان جديد، موديل جديد والثوب جديد كما كتشوفوا. هذا قفطان نتمنى يعجبكم، وفيه عوينه وعقيقة كما كتشوفوا. هذه هي عوينه وعقيقة، عوض العقد كنديروا عوينه وعقيقة، والكل داير موديل صراحة زوين بزاف. والثوب بالنسبة للثوب، الثوب مزوق يعني فيه الزواق ديال الثوب. نتمنى يعجبكم، نتمنى تشتركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. موديل عادي خفيف يعني غير بالتراسم simple، وفصة في القدام كما كتشوفوا كاينه الفتحة في القدام. وبالنسبة للقفطان راه عريض، درت ليه الفنيته في اللور على حسب القفطان راه عريض على حسب السيدة. التراسم كما كتشوفوا في اليدين، موديل واعر، نتمنى يعجبكم. ان شاء الله كاين موديلات اخرين غادي نشارككم معكم موديلات اخرين ان شاء الله. موديل زوين كما كتشوفوا. غير نصدق ما فيهاش العقاد، فيها عوينه وعقيقه. الكمام معرض، الكم ديال القفطان كما كتشوفوا اعراض شوية. الله ما ميراك تفلت البرجنون يا تبير ابو درياش الله طريقه ما قيس يا نورات محرين واللي تفلتي غاموقانا. الله ما ميراك تفلت البرجنون يا تبير ابو درياش الله طريقه ما قيس يا نورات محرين واللي تفلتي غاموقانا. مرحبا، كي جاكم هذا الموديل؟ هذا موديل صراحة زوين، نتمنى تشتركوا في القناة باش يوصلكم ديما الجديد، باش ما تنساو قلت عليكم من ال départ. صراحة موديل زوين بزاف كما كتشوفوا. هذا موديل جلابه وفيها الخدمة ديال مكرمين تاع التحت، وفيها المخ وفيها العقيق، يعني كلشي مجموع في هذا ال pièce هذا كما كتشوفوا. صراحة موديل زوين بزاف، نتمنى يعجبكم. هذه الخدمة متقونه فيها quatre fils، يعني هذا هو المخ خدمناه ب quatre fils ودرنا معاه العقيق، يعني اللون في اللون، كلشي في الكحل، كلشي بكحل، الثوب كحل مليفه. بالنسبة للخدمة حتى هي فسميتو، ولكن درنا هذاك العقيق هو كيبري شوية واخا حتى هو في الكحل، ولكن صراحة موديل زوين، نتمنى يعجبكم، نتمنى تستافدوا. وكاين الموديلات ان شاء الله غادي نشاركوا معكم، صراحة موديلات واعرين بزاف بحال هذا الموديل هذا، صراحة موديل زوين وبالقوب داير كامل، ولكن جلابه راه عريضة، غير درت ليها الفنيطه من اللور باش تبان لكم الخدمة كما سميتو، وهبطت حتى لتحت. صراحة موديل واعر بزاف كما كتشوفوا. وحتى بالنسبة ليدين فيهم نفس الخدمة، وفيها هذه الخدمة كيقول لها السرتله فسميتو، هذه هي الخدمة ديال السرتله، هي هذه. صراحة موديل زوين بزاف. وهذا المخ كنديرو ب quatre fils وكنديرو مع وكنديرو لهاد العقيق هذا. كاين اللي كيديرو في اللوان العقيق في شي لون اخر باش يبين الخدمة، ولكن السيدة بغاتها بحال هكا. صراحة موديل زوين. وبالنسبة لهاد الخدمة هذه ديال مكرامين، وكنديرو لها العقيقة في الوسط، يعني مخدومة بسميتو مكراميل حتى لتحت. هذه كتخدم وحدها، كيخدموها العيالات وكنركبوها حنايا، يعني كنركبوها ومن بعد كنديروا لها العقيق هنايا في الوسط. صراحة موديل زوين. وبالنسبة لهاد الخدمة هذه حتى هي كتخدم باليد، هذه ديال السرتله كتخدم باليد، يعني حتى كتخدم البياسه عاد كنخدمو ثاني هذه بوحدها وكنلصقو هنايا. صراحة موديل زوين، فيها شوية ديال الخدمة ولكن صراحة ما تندمش عليها. بالنسبة للثوب كما قلت لكم الثوب مليفه، نتمنى يعجبكم وشاركوا الفيديو، بارطاجيو الفيديو وشي تعليق، جزاكم الله خيرا، باش نحط لكم ديما الجديد ان شاء الله كنشوف فيه ان شاء الله. نشاركوا معكم، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.